لي جنة لبست النعيم بها لا الشقاء. إذا أنا حاولت منها صباحا تعرضت من دونها لي مساء. فلو أنني كنت أعطى المنى إذا منع البحر منها اللقاء، ركبت الهلال به زورقا إلى أن أعانق فيها بكاء. من شعر ابن حمديس الصقلي وتأليف الموسيقي للمايسترو سليم دادا على رأس أوركسترا السيمفونية الجزائرية بأداء متميز.